السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا ديك ليكزرسيس 2. اذا اخر مره وصلنا لا ليميت 7. دوك نحاولوا نخدموا هاد لا ليميت 7 دوك شنو عطاونا تمايا. اذا اون لا ليميت عطاونا لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع شنو تاع 3 اكس موان راسين تروازيام تاع اكس كاري بلوس 2 اكس بلوس 2. اذا ديما هاد النوع تاع هاد لي ليميت هادو كيخرج يا غير بالفاكتوريزاسيون ولا ضروري خصنا نضربو في لو كونجوغي. الا لاحظتوا معايا هادي ما كتكتبش على هاد لا فورم هادي. اذا اول حاجه بعدا نمشيو نشوفوا واش عندنا، نمشيو نعوضوا نشوفوا بعدا واش عندنا فورم انديتيرميني ولا لا. عندنا لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع 3 اكس هي بلوس لانفيني، اي لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع شنو تاع موان راسيون كوب تاع اكس كاري بلوس 2 اكس بلوس 2. نمشيو نشوفوا شحال هادي كتساوي. الا لاحظتوا معايا هادي بولينوم دو دوغري 2. ملي كنبغي نحسب لا ليميت بلوس لانفيني تاع بولينوم كنحسبوا غير لا ليميت تاع لومونوم دو بلو دوغري اللي هي في هاد الحاله اكس كاري. دوكا تعطينا بلوس لانفيني او كاري هي بلوس لانفيني، الراسين تخوازيام تاع بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني مع هاد الموان هي موان لانفيني. دونك هاد لا ليميت هادي غتعطينا واحد لا فورم انديتيرميني اللي هو بلوس لانفيني موان لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. دونك ملي كيكون عندنا فورم انديتيرميني في هذا الشكل هذا كنمشيو نشوفوا واش كتكتب على هذا الشكل هذا. شنو عندي هنا؟ عندي واخا باش تفهموا شنو واقع، عندي هنا راسين انيان تاع واحد البولينوم دو دوغري ان، وعندي هنا بولينوم دو دوغري ان. هنا بيتا اكس بلوس شي حاجه غتكون بلوز او موان بولينوم دو دوغري ان. دابا هنا غير قلبوها، غير سبقوا لنا هذه ها هي. اذا هذه راه بولينوم دو دوغري ان. ولا لاحظتوا معايا هادي عطاونا هنا الراسين كوب، ولكن هادي غير بولينوم دو دوغري 2. اذا ما غاديش يكون عندنا مشكل هنا، غير غادي نفاكتوريزيو وغادي يمشي لنا لا فورم انديتيرميني. هادي فوقاش كيكون فيها مشكل؟ كيكون مشكل ملي كتكون هادي ملي كيكون عندي راسين انيان تاع بولينوم دو دوغري ان، وملي كيكون فورم انديتيرميني ردوا البال الا كان راسين الفا كيساوي بيتا هنا ضروري خصك لو كونجوغ. دابا هاد الحاله ما كاينش، علاش؟ لان اصلا هادي بولينوم دو دوغري 2 وهادي راسين كوب. معنى اخر هنا غير لا فاكتوريزاسيون غادي تحيد لنا لا فورم انديتيرميني. اخا يكون راسين تاع الفا يتيكالا في المثال هنا غادي غير نعملو غادي غير نفاكتوريزيو غادي يمشي لا فورم انديتيرميني. الوغ شنو لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع 3 اكس اذا شنو غندير هنا؟ غنمشي هنا للداخل وغنعمل باكس كاري. دونك غتعطيني 3 اكس موان راسين تخوازيام تاع اكس كاري فاكتور غاشويه يبقى لنا 1 بلوس هنا غادي نعمل ما عنديش اكس كاري غادي نقسم عليها غتعطيني اكس على اكس كاري غادي تسامبليفي غتعطيك 2 على اكس وغتعطيني بلوس 2 على اكس كاري مزيان يتيكالا لا ليميت بلوس لانفيني تاع شنو تاع 3 اكس موان هذا الراسين كوب. عندي هنا البرودوي غادي نفرق، هي الراسين كوب تاع اكس كاري فوا الراسين كوب تاع داكشي الاخر 1 plus 2 sur x plus 2 sur x carré. مزيان يتيكال على ليميت كون x tend vers plus l'infini. لاحظوا معايا واحد القضيه، هاد x هاد x راها بوزيتيف. علاش x؟ لان x tend vers plus l'infini. دونك راه x سيغمون غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك نقدر ندير هاد x يتيكال شنو غادي ناخدها هي الراسين كوب تاع شنو تاع اكس على بيسونس 3. معنى اخر غادي هذيك اكس على بيسونس 3 غادي نفرقها على هذا الشكل هذا. دونك هي الراسين كوب تاع
اكس كاري فوا اكس. دونك غتعطينا هي الراسين كوب تاع اكس كاري فوا الراسين كوب تاع اكس. دونك هاد الاكس هادي غنعوضها بهادشي. دونك غتعطينا هي 3 اشنو الراسين تخوازيام ولا راسين كوب تاع اكس كاري فوا شنو فوا راسين كوب تاع اكس. هادي كامله غير عوض اكس بداكشي اللي كتساوي. دابا علاش كتبتها على هاد الشكل هذا؟ باش هنا باش واخا مزيان موان راسين كوب تاع اكس كاري فوا شنو فوا داكشي الاخر راسين كوب تاع 1 بلس 2 سور اكس بلس 2 سور اكس كاري. مزيان اتيكال على ليميت كون اكس طون فير بلس انفيني تاع شنو غادي نفاكتوريزي بداكشي اللي مشترك اللي هو راسين كوب تاع اكس كار ونشوف واش غيبقى. الا خبيتها غتبقى ليا هي 3 راسين كوب تاع اكس موان راسين كوب تاع 1 بلس 2 سور اكس بلس 2 سور اكس كار. دونك لا ليميت تيكالا شحال؟ غنقول لا ليميت تيكالا بلس انفيني ونقول علاش كار راه تبعهم علاش لان لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع الراسين كوب تاع اكس كاري هادي هي بلس لانفيني. علاش؟ لان بلس لانفيني او كاري هي بلس لانفيني وراسين كوب تاع بلس لانفيني هي بلس لانفيني. ها هادي ديرها في دماغك وبقى تخدم بها ولكن ما تكتبهاش في ورقه. هادي الراسين انيام تاع بلس لانفيني اتيكالا بلس لانفيني. هادي حطها غير في دماغك. هاد الكتابه راها غلطه. هاد الكتابه راها غلطه. وقت ما درت شي حاجه بين هاد المعقوفات هادو هاد اللعيبات هادو عارف بان هذيك الكتابه راه كتابه غلطه. اش كنقصد بهادي؟ اش كنقصد بهادي؟ كنقصد بها الا كانت هنا شي حاجه طون فير بلس لانفيني الراسين انيام تاع ديك الحاجه غيكون طون فير بلس لانفيني. من اخر هاد الكتابه هادي لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني المعنى الحقيقي تاعي هو هادشي اللي غنكتب هنا. صافي هذه غير كتابه مبسطه لهذه. هذه الكتابه غلطه ها اللي صحيحه واخ. دونك لا ليميت تاع دي بلس لانفيني اي لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع هذه حتى هي عطاتينا الراسين. نطبق هذه الراسين كوب تاع بلس لانفيني فوق هاد 3 تعطينا بلس لانفيني اي غنشوف دابا الليميت تاع هذه. دونك تبع ماشي غيبقى هنا 2 على بلس لانفيني هي 0 و 2 على بلس لانفيني هي 0. 0 بلس 0 هي 0 عطاتينا هنا 1 والراسين كوب تاع 1 هي 1. دونك عطاتينا هذه بلس لانفيني موان 1 هي بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني هي بلس لانفيني. فهمتوا دابا علاش درت ديك بلس لانفيني؟ دونك هاد لا ليميت كامله راهي تيغال بلس لانفيني. ندوز معكم لا ليميت 8. دونك عطاونا لا ليميت بلس لانفيني تاع شنو؟ تاع الراسين تخوازيام ولا كوب تاع اكس لا بيسونس 3 بلس اكس كاري بلس 1 مزيان موان 2 اكس. اذا لاحظتوا معايا فاكم هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا. هاد لا ليميت راها كتكتب على هاد الشكل هذا. انا عندي قلت لكم وقت ما تلقاو هاد الشكل هذا لا ليميت بلس ولا موان لانفيني تاع الراسين انيام تاع بولينوم دو دوغري ان. عندي الراسين كوب وهنا بولينوم دو دوغري 3. عندنا الراسين تخوازيام تاع بولينوم دو دوغري 3 وعندي هنا بولينوم دو دوغري ان. عندي دابا بيتا قلت لكم بلوز او موان عندي بيتا هي 2. دونك هنايا هاد النوع هذا ملي كتكون هادشي على الشكل هذا انا الراسين انيام للداخل تاعو كاينه بولينوم دو دوغري ان مزيان. وهنا عندي بلوز او موان بولينوم دو دوغري 1 بحال دابا هادي راه بولينوم دو دوغري 1. اش غادي دير هنايا؟ بعض المرات لا ليميت كتخرج غير بالفاكتوريزاسيون وبعض المرات خصك دير الفاكتوريزاسيون من بعد دير فلو كونجوغي. داكشي علاش كنختاروا من الاول نضربوا فلو كونجوغي كتجي سهل. نضربوا فلو كونجوغي عاد كنعملوا ونشوفوا واش يقدر نعملوا ولا لا. اشنو غنديروا دابا هادي فوقاش كتخرج بالفاكتوريزاسيون وفوقاش خصك تضرب فلو كونجوغي عاد يقدر دير الا ما تحيدش الفورم انديتيرمين عاد كتمشي تضرب فلو كون دير الفاكتوريزاسيون في الدينوميناتور. اشنو غدير؟ غتمشي تشوف الفا هنايا. الفا هنا هي 1. عندنا الفا في هذه الحاله هي 1. شنو هي الفا؟
هي الكوفيسيون تاع اكس لا بيسونس 3. عندنا الفا هي 1 مزيان، وعندنا بيتا هي شحال؟ حيد دوك بلوز او موان، ما كيتهمنيش الاشاره، غنمشي نشوف بيتا هي 2. ولكن فوقاش اصلا غنفكر في هادشي حتى نلقى بعدا فورم انديتيرميني. الا رديتو معايا سمحوا لي، راه خصني بعدا نعوض هو الاول، نشوف بعدا واش كاين فورم انديتيرميني ولا لا. لا ليميت تاعي غتعطيني بلوس لانفيني، الراسين تخوازيام تاع بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني، دوك عطاتنا بلوس لانفيني، وهنا بلوس لانفيني في موان 2 هي موان لانفيني. دوك راه عندنا فورم انديتيرميني. ما غتفكرش في هادشي تاع بيطا وداك الشيء حتى تكون بعدا عندك فورم انديتيرميني. بحال دابا هادي راه عندنا فورم انديتيرميني. شنو غادي دير؟ غتمشي تكالكولي الراسين هنا، ماشي الراسين كاري، الراسين انيم. غتمشي تكالكولي الراسين، شنو عندي هنا؟ راسين تخوازيام تاع الفا اللي هي راسين تخوازيام تاع 1 اللي هي 1 كي دايره ما كتساوي جوج. اشنو هو منين كتجيب هاد البيطه هادي؟ ما عافاك ما تاخذش الاشاره. من اخر خذ لا فالور ابسولو تاع لي كوفيسيون تاع اكس، لا فالور ابسولو غتعطينا 2 هي بيطه. شوف انا درت بلوز موان، من اخر ما كتهمنيش الاشاره، بيطا هو داك الكوفيسيون بلا الاشاره، من اخر كناخذ داك البوزيتيف. دابا عطاتنا هنا واش عطاتنا هادي؟ عطاتنا 1. واش 1 كتساوي 2؟ لا، دونك هادي خارجه غير بالفاكتوريزاسيون. دابا هادي فوقاش غيكون فيها مشكل؟ فوقاش ما غاديش تخرج بالفاكتوريزاسيون. نفترضوا كون كانت هنا 8، نفترضوا كون كانت الفا هي 8 صافي. عطاتينا الراسين كوب تاع 8 هي 2 وغتعطينا 2 هي 2. دوك هنايا شنو خصنا نضربو في لو كونجوغي هو الاول. دابا هنا خارجه غير بالفاكتوريزاسيون. دوك اش غندير؟ هي لا ليميت كون اكس طون فير بلوس انفيني تاع شنو؟ غادي نمشي نفاكتوريزي هنا. دوك عطاتينا شنو؟ عطاتينا اكس لا بيسونس 3 فاكتور، عطاتينا 1 بلوس اكس كاري. هنا ما عنديش اكس لا بيسونس 3، هنا فاكتوريزي عطاتينا 1. علاش؟ لان الكوفيسيون هو 1. هنا ما عنديش اكس لا بيسونس 3، دوك خصني نديفيزي عليها. ملي عطاتيني شنو؟ اكس او كاري على اكس لا بيسونس 3 اللي هي 1 سور اكس، وهنا غتعطينا بلوس 1 سور اكس لا بيسونس 3 موان 2 اكس اتيكال لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع شنو؟ هنا غادي نفرق الراسين تخوازيام. عطاتنا الراسين تخوازيام تاع اكس لا بيسونس 3 فوا شنو؟ فوا الراسين تخوازيام تاع داكشي الاخر. موان 2 اكس مزيان. عطاتنا هي ليميت بلوس انفيني. هادي الراسين تخوازيام تاع اكس لا بيسونس 3. عندنا في هذه الحاله اكس بوزيتيف. علاش اكس بوزيتيف؟ لان كار اكس طون فير بلوس لانفيني. دوك عطاتنا هذه هي اكس مزيان. هاي دابا ملي غتعطيني هنا اكس وكاين هنا اكس غادي نفاكتوريزي بها. عندي هذه هي اكس وهنا كاين اكس فاكتوريزيت بها. دوك نمشي نكالكولي دابا لا ليميت. لا ليميت غتكون اتيكالا موان لانفيني. انا نقول لكم علاش. كار لان لا ليميت بلوس لانفيني تاع اكس هي بلوس لانفيني، اي لا ليميت بلوس لانفيني تاع هادشي اللي اونتر بارونتيز هنا لا ليميت تاع 1 هنا لا ليميت تاع 1 سور اكس هي 0. هذه 0 عطاتينا هنا 1. الراسين تخوازيام تاع 1 هي 1 موان 2 هي موان زان. موان زان في بلوس لانفيني هي موان لانفيني. هذه لا ليميت تاعها هي موان زان ولا ليميت هذه بلوس لانفيني. بلوس لانفيني في موان زان هي موان لانفيني. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا السؤال هو علاش قلت لكم الا كانت نفترضوا هناك وكانت 8 وكانت 8 صافي غنفترضوا صافي. دابا ملي غتعمل غتخرج لك هنا 8 غتبقى ملي غتفاكتوريزي غتخرج لك هنا 8. اشنا هي الراسين من اخر ليميت؟ هنا غتعطيك هنا 8 هنا غتعطيك 0 0 غتعطيك هنا 8. اشنا هي الراسين تخوازيام تاع 8 هي 2 موان 2 هي 0. معنى اخر مشيتي من هاد لا فورما انديتيرميني واش غتلقى لانفيني فوا 0. غادي تلقى لانفيني فوا 0. غتلقى لانفيني فوا 0 اللي هي فورم انديتيرميني.
داكشي علاش من الاول انت كتشوف الا كانت غتخرج لك الراسين تخوازيام تاع الفا ايكالا بيتا من اخر بلا ما دير لا فاكتوريزاسيون راه غير غادي تحول غتمشي من هاد لا فورم انديترمين وغادي تطيح في هادي. داكشي علاش من الاول خصك دير تشوف واش لا فاكتوريزاسيون مخرجه ولا لا. داكشي علاش هنا غتعطينا الراسين تاع 1 غتعطينا 1 موان 2 غتعطينا موان زان في لانفيني هي بلس لانفيني هي موان لانفيني. ولكن كون كانت هنا 8 كون كانت هنا الكوفيسيون تاع اكس لا بيسون هو 8 راه لا فاكتوريزاسيون غادي تبقى هادشي كامل صحيح. ولكن في الاخر اش يخرج لك؟ غتخرج لك هنا 8. شنو هو الراسين تخوازيام تاع 8 هو 2 موان 2 هي 0. غطيح في هاد لا فورم انديتيرمين غير شونجيتي لا فورم انديتيرمين وصافي. سيروا معايا لا ليميت 9. يلا حاولوا تسربي معايا هكاكم. هنا تبعوا معايا في لا ليميت 9 شنو عندنا؟ عندي الراسين يعني عندي هاد الشكل هذا تبعوا معايا. اشنا انا عندي راسين تخوازيام تاع بولينوم دو دوغري 3. عندي راسين تخوازيام وهنا عندي لداخل بولينوم دو دوغري 3 وعندي هنا بولينوم دو دوغري 1. دونك راه كتكتب على هاد الشكل هذا. دابا السؤال واش الفاكتوريزاسيون غتحيدنا لا فورم انديتيرميني ولا لا؟ اول حاجه بعدا هذه راه فيها فورم انديتيرميني. الليميت تاع هادشي اللي لداخل هو بلس لانفيني. الراسين تخوازيام تاع بلس لانفيني هي بلس لانفيني وهذه غتعطينا بلس لانفيني موان 3 هي مول لانفيني. بلس لانفيني مول لانفيني هي فورم انديتيرميني. دونك هذه راه فيها فورم انديتيرميني اللي هو هذه الليميت تاعها كامله بلس لانفيني والليميت تاع موان 3 زيكس هي مول لانفيني. من اخر عطاتنا بلس لانفيني مول لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. اش غادي دير باش غادي تشوف واش الفاكتوريزاسيون غتحيدنا لا فورم انديتيرميني ولا لا؟ هنايا غادي اشنا هي الفا عندنا الفا هي 9. غنمشي نكالكولي الراسين تخوازيام تاع 9. غنشوف غنقارنو مع بيتا. شنو هي بيتا؟ قلت لكم ما تاخذوش الاشاره. بيتا هي 3 بلوز او موان بيتا. دونك البيتا راه ما داخلش في هذيك البلوس ولا الموان هي 3. دابا هادو واش متساويين ولا مختلفين؟ هادو ردوا البال راه ما عنديش هنا راه الراسين كاري تاع 9 اللي كتساوي 3 ماشي الراسين تخوازيام. دونك هادي راه كتخالف. دونك هادي راه خارجه غير بلا فورم انديتيرميني. هنا نشوفوا ديك راسين شحال كتساوي بالضبط. فينا هو هاد الراسين كوب فات الآلة الحاسبة وهذا. دونك الراسين تخوازيام تاع 9 يتيكالا شحال 2 فيرغول. دونك راه ديفيرون دو 3. دونك هادي كتساوي 2 فيرغول شي حاجه. مزيان. دونك هادي لا ليميت راه خارجه غير بلا فاكتوريزاسيون. علاش؟ لان خرجت لنا الراسين تخوازيام تاع الفا ديفيرون دو بيتا. عندنا بيتا هي 3 وعندنا الفا هي 9 وعندنا ديك الراسين هو الراسين تخوازيام. دوك عندنا لا ليميت بلس انفيني تاع شنو؟ تاع الراسين تخوازيام. دونك هاد لا ليميت 9 راه بحال 8 غير غادي نعاودو نحسبو صافي. نورمالمون خصني نكتب قدام علاش كنرجستر باش تكفيني لاسباس. دونك غنمشي هنا غادي نفاكتوريزي لو مونوم دو بلو دوغري ماشي المونوم. غنفاكتوريزي باكس لا بيسونس 3. غتبقى لنا لداخل 9 بلس اكس كاري على فاكتوريزي باكس لا بيسونس 3. دونك غتعطينا 1 سور اكس بلس 1 سور اكس لا بيسونس 3 موان 3 اكس بلس 1. غادي نحاول نفرق. عندي هنا البرودوي. دونك هي الراسين تخوازيام تاع اكس لا بيسونس 3 فوا الراسين تخوازيام تاع 9 بلس 1 سور اكس
هنا عندنا الراسين تخوازيام تاع إكس لا بيسونس 3 هي إكس. موان 3 إكس بلس هذيك بلس ما فيهاش إكس، خليوها بوحدة تا تحسب هاد لا ليميت تاع الزمر اللي في إكس، عاد من بعد زيد واحد. دونك هنا كاينه إكس وهنا إكس، غنبدا نفاكتوريزيو بها. تبقى لنا موان 3 هادشي كامل بلس 1. دونك لا ليميت تيكالا شحال؟ دونك لا ليميت غتكون تيكالا موان لانفيني. علاش؟ كار لا ليميت بلس لانفيني تاع إكس هي بلس لانفيني، اي لا ليميت بلس لانفيني تاع داكشي اللي اونتر بارونتيز هذا ليميت شحال تيكال هادي شحال قلنا؟ واحد على بلس انفيني هي زيرو، واحد على بلس انفيني هي زيرو، دوك تعطينا زيرو بلس زيرو اللي هي زيرو، غتعطينا هنا ناف. الراسين تخوازيام تاع ناف لقيناها قبيله هي 2 فيرغول، وهنا 2 فيرغول اللي قسنا من 3 تخرج لنا هادشي صغر من صفر. هادشي راه ريال غتكون نيجاتيف. من اخر لا ليميت تيكال شحال؟ تيكال راسين تخوازيام تاع ناف موان 3، وهاد العدد راه نيجاتيف ستريكتومون نيجاتيف. فوالا عدد ستريكتومون نيجاتيف في بلس انفيني هي موان لانفيني، وموان لانفيني اللي زدنا غتعطينا موان لانفيني. دونك انا درت لا جوستيفيكاسيون علاش تيكالا موان لانفيني. دابا غندوز لا ليميت 10. لا ليميت 10 كتكتب على هاد الشكل هذا. عندي تما لا ليميت في لانفيني تاع شنو؟ تاع الراسين انيان، عندي تما تخوازيام تاع بولينوم دوغري 3، وعندي هنا بلوز او موان تما عندي موان بولينوم دوغري 1، عندي بيتا تمايا هي 1. شوفوا شنو هي بيتا، ما كنشوفش ديك بلوز ولا موان، عندي تما موان، دونك بيتا هي 1، الكوفيسيون تاع اكس هو 1. اذا اول حاجه الا لاحظتوا هذيك راه فيها فورم انديتيرميني. علاش فيها فورم انديتيرميني؟ علاش؟ لان لا ليميت تاع هادشي هي بلس لانفيني، ولا ليميت تاع هذه هي بلس لانفيني. بلس لانفيني موان بلس لانفيني هي بلس لانفيني موان لانفيني. دونك ديك لا ليميت 10 راه فيها فورم انديتيرميني اللي هو هذا بلس لانفيني موان لانفيني. مزيان. دابا السؤال هو كيفاش غنحيدو هاد لا فورم انديتيرميني. كتكتب على هاد الشكل هذا، ملي تكون شي ليميت كتكتب على هاد الشكل، بعض المرات نعاود عاوتاني كتخرج غير بالفاكتوريزاسيون، ولا بعض المرات خصك دير لا فاكتوريزاسيون عاد لو كونجوغي، وكنفضلوا نسبقوا لو كونجوغي. دوك دابا هادي واش خارجه غير بلا فاكتوريزاسيون ولا لا؟ اشنا هو الفا؟ الفا هو الكوفيسيون تاع اكس لا بيسونس 3 هو 1. عندنا الفا هو 1. غادي نكالكوليو الراسين تخوازيام تاع 1 وغادي نقارنوه مع بيتا. مع بيتا كنشوف الكوفيسيون تاع اكس، الكوفيسيون تاع اكس هو موان زان، ها هي موان اكس موان زان، ما كتهمنيش الاشاره، كناخذ غير لا فالور ابسولي تاعو غير 1. كي دايرين هادو متساويين، هادو متساويين، دونك هذيك راه ما خرجاش بلا فاكتوريزاسيون، غنمشيو نضربو في لو كونجوغي هو الاول. يلاه تبعوا معايا. يلا غنمشيو هنا نضربو في لو كونجوغي تاع هذا العدد كامل. الكونجوغي تاع هذا ماشي هو هذا بلس هذا. تكون معايا فيكم. دابا قلت لو كونجوغي خصني هنا على بيسونس 3. تبع مع هذه غنمشي نديرها غير بشويه. دابا اشنو بغيت نحيد؟ بغيت نحيد الراسين تخوازيام، بمعنى اخر خصني على بيسونس 3. ملي كتخصني على بيسونس 2 بمعنى اخر ملي نبغي نحيد الراسين كاري، لو كونجوغي تاع ا موان بي هو ا بلس بي. ولكن ملي تكون عندي
بحال دابا هنا عندي الراسين تخوازيام، بغيت نحيد الراسين تخوازيام خصني على بيسونس 3. لو كونجوغي تاع هذا ماشي هو هذا، هو هذا. دونك غنمشي حداه وغنضرب في هذا لو كونجوغي ونقسم عليه. شنو عندي هنا؟ كتهز هذا كدير ليه او كاري. دونك شنو هي عندي؟ دونك غنمشي عندي الراسين دابا عندي هو هذا وعندي بي هو هذا. دونك هنا موان بي شنو غندير هنا؟ غنهز داك الادي عندي هنا وغندير ليه او كاري، غنهز هاد الا وغندير ليه او كاري. ها هو او كاري بلوس شنو؟ بلوس ا فوا بي. ها هي بلوس ا فوا بي. دونك هادشي فوا اكس، غنسبق اكس هي الاولى. اكس كاري بلوس لا اكس على بيسونس 3 بلوس اكس كاري بلوس 1 بلوس شنو؟ بلوس بي او كاري. عندي بي هي اكس من اخر بلوس اكس او كاري. سمحوا لي على التعب كيفاش فيه صغير. على شنو؟ ضربت في لو كونجوغي خصني نقسم عليه. هادشي كامل اللي ضربت هنا هاني لما باش ملي كنا نديرو هنا شويه كبير. هادشي كامل فاش ضربت خصني نقسم عليه. ضربتي في شي حاجه خصك تقسم عليها. او كاري بلوس هذا في هذا حيد الموان موان بي. دونك راه هو هادشي و بي هي اكس. دونك غندير ليهم الجداء. هذا فوا اكس هي اكس فوا هادشي. جداء كوميتاتيف، برودوي اي كوميتاتيف تبادلي. بلوس بي او كاري هي اكس او كاري. دابا علاش درت فهاد لو كونجوغ؟ باش تخرج باش يكون كيتكتب على هاد الشكل. وإلا كان كيتكتب على هاد الشكل راه هو متطابق هامه على هاد الشكل هذا. دونك غتعطينا شنو؟ غتعطيني هاد الشيء على بيسونس 3 موا اكس على بيسونس 3. هاد الشيء على بيسونس 3 غادي طير هنا. على درت انا شنو؟ هو تبان لي ديك على بيسونس 3. دابا هادي راها متطابقه هامه، هي هادي كامله. شنو كتساوي هادي؟ كتمشي لهداك اللي عندك هنا كدير ليه اس 3، غنمشي لهاد الشيء اللي عندي هنا غندير ليه اس 3. ملي غندير ليه اس 3 غادي طير ديك جذر مربع 3، غيبقى داكشي اللي داخل. ها هو مزيان. ناقص بي اس 3 هي اكس اس 3. دابا هاد المتطابقه كامله عطاتني هادشي. على هادشي ما يمكنش نحسبو، نخليو كيما هو. هادشي كامل او كاري، راه هي او كاري بلس اكس عندي هنا لا بيسونس 3 غتمشي لي مع هاد. صافي اش غيبقى لنا؟ غتبقى لنا اكس او كاري بلس 1 على هادشي كامل. نشوفوا واش لا فورم انديتيرميني تحيدات. ليميت تاع اكس كاري بلس 1 هي بلس انفيني. مزيان. ونشوفوا الليميت تاع هادي. الليميت تاع هادي هي بلس لانفيني. ليميت تاع هادي هي بلس انفيني والليميت تاع هادي هي بلس انفيني. دونك بلس انفيني بلس انفيني بلس انفيني هي بلس انفيني. دونك راه باقي لنا هاد لا فورم. مشينا من هادي وطحنا في هادي. ردوا معايا البال. هنا عندي اكس كاري غنمشي نعمل لداخل. منين جايات بلس انفيني؟ جايه من اكس كاري. دونك غنمشي هنا نفاكتوريزي باكس كاري وغادي نحاول نشوف باش ممكن نفاكتوريزي هنا في الدينوميناتور. هنا راه كاينه اكس كاري وهنا غتخرج ليا غنعمل هنا لداخل باكس على بيسونس 3 غتخرج ليا اكس مع هادي اكس غتعطيني اكس كاري. وهنا غنعمل لداخل باكس على بيسونس 3 ملي غتخرج من راسين تخوازيام غتعطيني اكس ومع هاد او كاري غتعطيني اكس كاري. دونك راه ممكن نعمل باكس كاري. تبان شنو غندير؟ نحاول نسربي واحد شويه. هنا دابا لداخل غنعمل باكس على بيسونس 3 غنعمل لداخل باكس على بيسونس 3 وغادي نفرق. عملت لداخل باكس على بيسونس 3 ها هي. دونك الا عملت وفرقت الراسين علاش انا عندي البرودوي. دونك اش غيبقى لي؟ تبقى لي 1 بلس 1 سور اكس بلس 1 سور اكس كار اكس على بيسونس 3. هنا اكس كار. ولكن هادشي كامل ما تنساوش راه كاينه او كاري. ها هي او كاري بلس اكس
غنمشي عاوتاني لداخل هنا، ندير داكشي اللي درت هنا، غنعمل داخل باكس لا بيسونس 3 وغنفرق الجذر. ملي غتعمل باكس لا بيسونس 3 تبقى لك 1 بلس، انا عافاكم 1 سور اكس ماشي اكس كاري. علاش؟ لان عملت باكس كاري غتبقى لي اكس كاري على اكس لا بيسونس 3 اللي هي 1 سور اكس، ها هي بلس 1 سور ا سور اكس لا بيسونس 3 بلس اكس كاري، هادي اكس كاري غادي نفاكتوريزي الفوق باكس كاري، دوك غتبقى لي 1 بلس 1 سور على اكس كاري. عافاكم حاولوا تتبعوا معايا. هادي شحال عطاتني؟ هادي الراسين تخوازيام تاع اكس لا بيسونس 3 هي اكس، هي اكس، ومع هاد او كاري عطاتني هي اكس كاري. واش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا تما هادشي او كاري مزيان بلس هادي شحال عطاتينا؟ هادي غتعطينا اكس كاري، هادي غتعطيني اكس، ومع اكس هي اكس كاري، وكاينه ان، دونك كاينه هنا اكس كاري هي خرجت، هنا كاينه هادي راه هي اكس كاري، وهنا كاينه اكس كاري، غادي نفاكتوريزي بها، دونك عطينا صافي هادي راه فاكتوريزيت بها، دونك نكتب داكشي اللي بقى. وهنا الا فاكتوريزيت بقى ليا بلس 1. اشنو درت؟ هذه هي اكس كاري فاكتوريزيت بها، ها هي، هنا هذه هي اكس ومع او كاري عطاتنا اكس كاري فاكتوريزيت بها، غتبقى لي هادشي او كاري، ها هي او كاري. هنا هذه كامله غتعطينا اكس هو اكس اللي هي اكس كاري، هنا فاكتوريزيت بها، غيبقى غير داكشي اللي حداها، وهنا اكس كاري فاكتوريزيت يبقى 1. دابا غتمشي هذه مع هذه، شتي ملي اختزلت مشى هاد لا فورم انديتيرمين، دوك غندير لا ليميت تيكال شحال. يلا شحال عطاتنا لا ليميت؟ واخا تبعوا معايا لا ليميت تاع هنا بلس انفيني او كاري هي بلس انفيني، واحد على بلس انفيني هي 0، دونك غتبقى ليا الفوق 1. مزيان. لا ليميت تاع هادي غتبقى ليا واخا لا ليميت تاع هادي شحال هي 0، هنا 0 1 زائد 0 زائد 0 هي 1، الراسين تخوازيام تاع 1 هي 1، 1 او كاري هي 1. هنا غتعطينا عاوتاني 0 0 1 تتبقى ليا 1 زائد 1، وهنا غتبقى ليا زائد 1، دونك لا ليميت هي 1 سور 3. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوز لا ليميت 11. اسمح لي نقلب الورقه.
دوك هنا شنو درت؟ مشيت هنا فاكتوريزيت باكس لداخل باكس لا بيسونس 3 وهنا باكس لا بيسونس 3. هنا غنفرق. هنا ملي غتفاكتوريزي الا عندك اكس لا بيسونس 3 كتب داكشي اللي كوفيسيون وما عندكش قسم عليه داكشي اللي درت هنا. هنا مشيت فرقت. عندي هنا الراسين تخوازيام تاع ا فوا بي. هنا فرقت. عاوتاني هنا فرقت. عندي هذه هي اكس وعندي هذه هي اكس غيبقى داكشي اللي داخل كيما هو. هنا عندي اكس وعندي اكس فاكتوريزيت بها غيبقى هادشي. ملي غتفاكتوريزي غادي تختزل هنا بعدا لا فورم انديتيرميني اللي عندنا. لا فورم انديتيرميني هو هذه بوحدها فيها بلس لانفيني موال لانفيني على بلس لانفيني. دونك هذه راه فورم انديتيرميني الا زدنا على لانفيني دونك راه كاينين جوج تاع لي فورم انديتيرميني تما. ملي غتختزل غتعطيك لا ليميت تاع هذه هي زيرو. دونك راه حيدتها جوج موان زيرو غتبقى لك الراسين تخوازيام تاع دو وهنا زيرو دونك غتبقى لك الراسين تخوازيام تاع ان. هذه راه هي ان ومع الموا هي موا وهذه راه ما يمكنش تسامبليفيها. دونك لا ليميت غتبقى كيما بحال هكا ما يمكنش تسامبليفيها. غنديزو دابا لا ليميت 12. لا ليميت 12 لاحظوا معايا تمايا الا مشينا عوضنا غنلقاو 0 على 0. الا مشينا عوضنا غنلقاو 0 على 0. غنلقاو 0 على 0 اللي هي فورم انديتيرمين. دونك ديما ملي تكون عندك فونكسيون تبعوا معايا فيكم ملي تكون عندك الليميت كون اكس طونفير ا تاع شي فونكسيون وتلقى 0 وتلقى في لا فورم 0 على 0. الهدف تاعك شنو هو؟ غتمشي لهادي اف دو اكس غتحاول ما امكن هذا هو الهدف تاعك. غتحاول هذيك اف دو اكس غتعمل بحال دابا هاد اف دو اكس في هذه الحاله راها كوسيون فيها فونكسيون لا فونكسيون. غتحاول تعمل في النوميناتور باكس موا ا مضروبه في شي حاجه وفي الدينوميناتور باكس موا ا مضروبه في شي حاجه وغتحاول تختزل بهادي. ملي غتختزل بهادي غيمشي فورم انديتيرميني. الا اختزلتي وباقي ما مشاش عاود هاد العمليه اللي قلت عاود ثاني داكشي اللي بقى لك هنا عاود ثاني هنا فاكتوريزي باكس موا ا واكس موا. دابا غنحاولوا نفاكتوريزيو الفوق باكس موان 2 والتحت باكس موان 2. صافي الهدف تاعنا هو نفاكتوريزيو باكس موان 2. اذا اول حاجه عندي تما الفوق عندي الراسين كوب دوك خصني نحيدو دوك خصني نضرب في لو كونجوغي باش يتحيد لي داك الراسين كوب. عندي هنا ا موان بي وبغيت تخرج ليا هادي بغيت تخرج لي لا بيسونس. شنو هو لو كونجوغي تاع ا موان بي؟ لا بغيت تخرج لي لا بيسونس 3 هو هذا ماشي هو هذا فوقاش كنديرو ملي انا بغيت تخرج ليا او كاري باش نطير الراسين كاري. دابا راه عندي الراسين تخوازيام لو كونجوغي تاع هذا هو هذا ها ا موان بي. غنمشي ندير ما غنطبق هادشي اللي عندي هنا غنطبقو غنضرب في هاد لو كونجوغي هذا ونقسم عليه. دوك تعطينا الراسين تخوازيام هذه هو ا او كاري ها هي او كاري بلس 2 فوا هادشي ها هي بلس شنو بلس بي او كاري اللي هي 2 او كاري. ومن طبيعه الحال ضربتي فشي حاجه خصك تقسم عليها وردوا الاقواس. شوف راه درت قوس ضروري من داك القوس. علاش؟ لان عندي هنا لاصون هذه هي كات. شنو هو الهدف تاعي؟ الهدف تاعي هو هذا هو نفاكتوريزي باكس موان 2 الفوق واكس موان 2 لتحت. ومن طبيعه الحال تبقى فوق هنا شي حاجه هنا فوق شي حاجه غتختزل ان شاء الله غادي يمشي داك الفورم غادي يصير مين. دونك دابا شنو هي هادي ا موان بي فاكتور تاع ا او كاري بلس ا فوا بي بلس بي كاري راه هي هادي هي هادي. واش شحال كتساوي هادي؟ هي ا لا بيسونس 3 موان بي لا بيسونس 3. دوك غتعطيني هادي هادشي كامل غيعطيني هادي ا لا بيسونس 3 موان 2 ا لا بيسونس 3. هادشي ا لا بيسونس 3 عندي هنا الراسين تروازيام ا لا بيسونس 3 غيبقى غير داكشي اللي لداخل موان بي لا بيسونس 3 موان 2 ا لا بيسونس 3. هنا شنو هو الهدف تاعنا؟ قلنا هو نفاكتوريزيو باكس موان 2. غنمشي هنا نفاكتوريزي باش باكس فاكتوريزي باكس وشوف اش غيوقع. غتبقى لنا هي اكس موان 2 ها حنا خرجتني اكس موان 2 في الدينوميناتور راه ساهله مزيان فوا داك لو كونجوغي كامل.
هنا غتعطينا هذه هي 8 6 موان 8 هي موان 2. مشى هذاك لا فورم انديسيفي. دوك شحال يبقى لنا؟ غيبقى لنا الفوق صافي نمشي نعوض، راه ما بقاش فورم انديسيفي. غتبقى لنا هنا 1 وهنا غتبقى لنا هاد 2 هادي. علاش؟ لان غنعوض اكس ونشوفوا شحال يخرج لنا. غتخرج لنا 2 موان بلس 6 هي 8. الراسين تخوازيام تاع 8 هي 2. الراسين تخوازيام تاع 8 هي الراسين تخوازيام تاع 2 على بويسونس 3 اللي هي 2. 2 على بويسونس من اخر 2 كاري هي 4. هنا غتعطينا هادي غتعطينا 2 فوا 2 هي بلس 4 مع البلس هاد 4. دوك غتعطينا لا ليميت هي 1 سور. غتعطينا هنا 12 فوا 2 هي 24. دونك لا ليميت هي 1 سور 24. هذيك لا ليميت 13 لا ليميت 13 بحالها بحال لا ليميت 7. لا ليميت 13 راه بحالها بحال لا ليميت 7 صافي. دونك لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم لا ليميت 14 حتى 19. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم. وإلا عجبك هادشي اللي كندير ما تنساش دير جيم لا فيديو، بارطاجي مع صحابك اللي كيقراو معاك في الباك. وما تنساش الا ما درتيش الا باقي ما اشتركتيش في القناه تشترك معنا في القناه تشجيع لنا على بذل المزيد من المجهود. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.